السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير، تكونوا بصحه وعافيه يا رب العالمين. اليوم جيتكم بواحد الطمينه ما شاء الله، لا زبده لا حسل لا والو، مكوناتها بسيطه بزاف وبنتها روعه. كما راكم تشوفوا، شوفوا القوام تاعها كيفاش تجي ما شاء الله. هي عباره عن فرينه، المكونات الاساسيه تاعها فرينه محمصه والحمص. شوفوا دير كميه ما شاء الله، والذوق روعه روعه روعه. القوام تاعها بزاف كريمي، اللي ما بغاوش هذيك تاع السميد وكاع ننصحكم ما تجربوها. ما تنسونيش بزر الاشتراك وتفعيل الجرس اذا عجبكم الفيديو. اكيد راح نبدو في المكونات تاعها. مكوناتها بسيطه بزاف. هنايا عندي 125 ملل من الزيت، عندي 125 غرام سكر كلاصي، 125 من حمص مطحون، حمص مطحون محمص اكيد. وعندي هنا 500 غرام فرينه. انا هنا شويه راني مزيده فرينه، تكون بعد كده نقلع الكميه. شوفوا هنايا جيبوا حاجه ثقيله، انا عندي المقله ثقيله، كنت ندير الفرينه بالكميه صغيره ونحمص بقوه. هذيك مره على مره دوك الحبيبات اللي يديروهم هكا بالمغرف قلعوهم، حمصوها على نار قليله باش الفرينه تاعكم تتحمص، ماشي تنحرق لكم، تعطيكم هذاك اللون شباب. ما بعد كده ما تعطيكمش هذاك الذوق المر. مباشره ما تحمصوها من المقله فوتوها في الغربال. شفتوا كيفاش دير دوك الحبيبات؟ ما تفوتوها في الغربال تحط لكم هكا رطبه. شوفوا انا راني حاطه الغربال تاعي الكميه اللي نحمصها راني فوتها مباشره في الغربال. كي هي كي الحمص المطحون، الحمص المطحون هو اللي نخدموا به الكرنتيكه. ودروك انا راني نحمص فيه هذاك اللي يقولوا لها الحمص. هنا عندي تاني 125 غرام، معليش الا كملتيها 150 غرام ما راحش ياثر. زعما ماشي بشرط ميزان مضبوط باش تعطيك النتيجه مليحه، حتى زيدتي شويه نقصتي شويه ماشي مشكله. انا هذه هي النوعيه اللي استعملتها. شوفوا هنايا حمص مطحون هذا تاع رومانيسا، يجي بزاف مليح. انصحكم تستعملوا ولا تستعملوا اي حمص عندكم. لكن هسه انا وجدت مكونات، راني حمصت الفرينه، حمصت هذاك الحمص، وجدت الدهان سكر غلاس. بعد ما كل شيء محمص وبارد، خلوهم يبردوا، ضروري انكم تخلوهم يبردوا. دوك شا راح نجيبو قصعه كيما هكا ولا حاجه. راح ندير الفرينه. انا هنايا عندي كتر مرطل، على هذيك خليت شويه في القصعه تاعي. انتي اذا درتي رطل ديريها كاع. وراح نضيفو هذاك سكر غلاس 125 غرام. تبغوا تنقصوا في كميه الحلاوه نقصوا، ماشي مشكله كما نقولك ديروا نيشان. وهنا عندي 125 غرام تاع حمص، هذاك اللي يكون مطحون ومحمص. هكا نخلطوا لكم المكونات تاعنا. استخدموا اليد باش من بعد كده تبسوا الخليط تاعكم. ديروا كاع كميه الزيت 125 ملل اللي هي 125 غرام انا وزنتها لكم. شوفوا هنايا راح نبقى غير بيدي، ضروري انكم تخدموا بيدكم. بسوا هذاك الخليط تاعكم شغل كيما راكم تبسوا في السبيد ولا، وهي غير هكا بيدكم حتى يولي عندكم خليط مرمل. شوفوا هنايا الخليط تاعنا بعد ما بسسناه كيفاش يولينا. ماشي حاجه واعره، حاجه بزاف سهله. شوفوا تحسوه كي ديروا في يدكم يتلم لكم. دروك حنا راح نشوفوا كيفاش راح نلموا هذا الخليط، كيفاش راح تجينا السر في الطمينه اللي غادي تعطينا هذاك الذوق الشباب كاع. غادي نجيبوا شوكولاته الطلي، شوكولا تارتيلي، هي اللي غادي نلموا بها هذا الخليط. وعندي هنا جنجلان وكاوكاو، ديروا فيها الجنجلان باسكو الجنجلان راح يعطيها واحد الذوق روعه. ما ديروش حتى لو ما درتوش كاوكاو، ديروا الجنجلان راح يعطيها ذوق ما شاء الله. راح ندير هذيك الشوكولا. هذا الاناء فيه 200 غرام، راح يلم لكم هذه الكميه كاع اللي درناها. 500 غرام تاع فرينه، 125 غرام حمص مطحون ومحمص، 125 غرام سكر غلاس. هذه 200 غرام راح تلمها لكم، راح تعطيكم القوام تاعها الكريمي الشباب. ما تزيدوا ما تنقصوا كما راكم تشوفوا. غادي تشوفوا خاطر حسبوها ما تتلمش معكم، نو هي اللي غادي تتلم معكم وغادي تعطيكم تتشكل لكم كما العجينه كشغل تقريبا، نقدروا نقولوا عجينه. راح نبقى نضيف انا في شويه كيما هكا ونخلط بالمغرف. خلطي وحتى تبغي تنجمي ديري يدك، حطي ديك المغرف على جهه، شمري على يدياتك وهكاك شغل راكي تعجني فيها حتى تدخليها كاع بشويه بشويه. حتى انا خاطرش هذا العلبه تاع الشوكولا راح تكفيكم لهذه المقادير اللي عطيتهم لكم، هذو الكميات اللي عطيتهم لكم. شوفوا هنايا
مازالت مخصوصه. دوك رانا عاد نخلطوا فيها، مازالت مخصوصه نحطوها داك الخليط نبسس كما قلت لكم. انا درت كاع الكميه دوك تشوفوا معايا في الفيديو باللي كاع الكميه اللي كانت عندي هذاك الخليط اللي نقصتها الخطره الاولى درتها انا، غير نقصت الخطره الاولى باش تجيني سهله في التخلاط تاعها. كي ندخل الكميه الاولى نزيد الكميه تاعنا باش تسهل عليا الخدمه. بغيتش نديرها مره واحده باش ما نقعدش مغلبتني ومعذبتني، بشويه غير بشويه. هذا ما كان. نعرفكم ساجين سلكوا رواحكم. هكا مازال مخصوصه، راح نكمل هذيك الكميه اللي بقات لي غير بشويه حتى نكملها كاع. انا هنا كنت ضفت ديجا كميه منها وبقات لي كميه صغيره راح نكملها معاكم. انا في هذه المرحله ما نكذبش عليكم، قبل خدمت بيدي باش ندخل غايه المكونات. كي تخدمي بيدكم احسن، كما قلت لكم خدمي بيدك احسن. وما نحكي لكمش على الذوقه تاعها روعه روعه روعه. والله صدقوني انا من نهار اللي كليتها ما صايموليش نبغي الاخرى، نبغي غير هذه. ذوقها ما شاء الله، خاصه لعشاق الشوكولا راح تعجبهم بزاف ان شاء الله. فقط تجربوها، هذا اللي نقول لكم. شفتوا القوام تاعها كيفاش يولي؟ كما قلت لكم علبه تاع 200 غرام راح تكفيكم لهذا العبر. 500 غرام، 125 غرام، 125 غرام في 125 مليلتر من الزيت. كما قلت لكم ديروا لها شويه جنجلان، شويه مكسرات اللي عندكم كل واحد ومقدوره. بصح الجنجلان ديروا لها باسكو يعطيها ذوق روعه. شوفوها هسه بعد ما خلطتها هدايا راح نبقى نحط فيها في الطبسيط نحط معكم بسهوله ما تعييكم ما والو. شوفوا كيفاش تتمشى لكم، على الرغم من اني مسرعه الفيديو بصح صح هي القوام تاعها يتمشى كيما هكا. هذه هي. والكميه اللي بقات لك احتفظي بها في الثلاجه عادي، ولا حتى حطيها كي يكون الحال بارد. ماشي شرط ديريها في الثلاجه باش ما تعاودش هذيك الشوكولا تبرد لك بزاف. انا خليها غير في البلاكار ونديرها في علبه ما نغلق عليها. وقت ما بغيتي جبدي كولي انت وليداتك بالصحه والراحه ان شاء الله. شوفوا كيفاش يجي القوام تاعها بزاف شباب. هاي لا طمينه تاعنا ولا التقنه تاعي ما بغيتو سموها في الشكل النهائي. ان شاء الله تنال اعجابكم. دمتم في رعايه الله. السلام عليكم.